بنات عندهم 20 ans، 21 ans، عندهم 30 سنه، mais beaucoup plus. انا اللي يخلعوني اللي عندها 20، 22 سنة وتحت عينها مكمش. علاش؟ دوك نعطيك علاش تحت عينك مكمش. De un، حاجة الاولانية اللي obligatoire، قانون، واقي شمس. انت اللي ما تستعمليش واقي شمس تحت عينيك. اصلا واقي شمس يندار الصيف والشتاء. تقولي لي دوكا برد الحال ما نديرش واقي، راكي غالطه 100%. Alors تحت عينيك لازم يندار واقي شمس. لازم تعرفي تخيري واقي شمس لي adapté للبشره الحساسه، اللي عينيهم كي يديروا واقي شمس، كي يديروا écran يدمع، فهمتوني؟ عينيهم يدمعوا. Alors الواقي الشمس كي يكون الله الله مليح، ووريت لك كاع واقيات الشمس في الفيديو الاخرين، راح ما يدمعوش عينيك. راني دايرات وانا من الصباح، اصلا مازال ما démaquillé ت من الوحدة تاع العشيه. ندير toujours écran في شواربي هنا كاع le contour، وندير تحت عيني complet وحتى فوق عيني. Alors s'il te plaît تبعيني يرحم والديك. اللي عندكم خطوط n'importe، هذا الفيديو خاص بكاع les générations، خاص بالثلاثينات، الاربعينات، الخمسينات، الستينات. شوفي تكماشي، الا تحفرت لك هنا تحت عينك حفره هنا، هنا خط كي يت profonda، كي يتحفر، عارفي بلي العلاج تاعو راح يكون صعيب. حتى الريتينول، حتى ال rétinoïde وما كاش واش راح يديروا لك، فهمتيني؟ يعاونوك، بالك يحسنوا لك، بصح ما يعمروهش. واش يعمرو؟ يعمروه تشكك وتشكك. انا تعرفوني انا مع تشكك كيفاش. كاين امور peut-être botox منا هادو oui اللي يحسنوا، بصح هنا نخافوا. لازم تعرفي طبيبه، لازم تكون vraiment متمكنة باش تعرف دير لك. خلونا من هذا ال côté. Alors نتوما اللي عندكم راكم في البداية تاع العمر، اول حاجة ديري لي واقي شمس. تاني حاجة رطبي لي تحت عينك يرحم والديك. تحت عينيك هنا علاش تخليه مكمش كامل؟ شوفي باش نفهمك، ما كانش بشره حتى لي 20 سنة ودير écran و la peau تاعها تهبل، ما كانش بشره ما فيهاش زعما هذاك الخط اللي يجي naturel، فهمتيني؟ كاين خطوط تحت العين sont naturelles، هذه هي الدنيا هكذا، حنا جايين هكذايا. الحاجة الاولانيه، mais كاين خطوط اللي كانت عندي انا هنا وحده من انه ما كنتش نرطب تحت عيني، فهمتيني؟ ممكن ندير écran ساعة مزروبه نمسح منا. هذه هي longtemps. Alors s'il te plaît راح نوري لك ثلاثة حاجات داومي عليهم وتشوفي نتيجه. والله العظيم اللي كتب، اللي شوفوا، اللي داروه، اكتبوا لي في les commentaires يرحم والديكم اللي استعملوا هذا الشيء. بصح تبعيني، قلنا واقي الشمس obligatoire تحت عينك، d'accord؟ كي تخرجي. هذه الحاجة الثانيه. الحاجة الثانية لازم لك ريتينول. البنات اللي ما يحملوش الريتينول تحت عينيهم، ما يحملوش، ماشي ريتينول اللي ديريه في وجهك هو اللي يجي تحت العين، non، هذاك قاصح يقدر ي irriter ك ويقدر ينشفها لك. Alors ال bakuchiol هذا تاع Skin 1004، اسمعي لي مليح، هذا انا نديرو في الليل. هذا يشد لك 100 سنة parce que راكي حديريه غير في الليل، فهمتيني؟ Alors انا نديرو هذا في الليل. هذا هو l'étape الاخرانيه، كي ديري السيروم ديالك قبل الترطيب. هذا قبل الترطيب، ندير السيروم تاعي، اي سيروم اللي عندك، من بعد ندير هذا ومن بعد نرطب. Bien sûr لازم السيروم تغلقي عليه بالترطيب. اسمعي لي مليح، كي نرطب تجي ليا، كي تشوفي هذا زيت بذور التين الشوكي تاع Naturena Bio، هذا بالذات اللي ندير فيه لامان. ما نديرش لامان في واحد اخرين، ما سيتهمش، سييت زوج ما كانوش بنفس الجوده، فهمتيني؟ اخر étape، شوفي كيفاش يجي والريحه ديالو، تحسي انه هذا معصور à froid وتحسي بالجودة ديالو وتحسي كيفاش يرجع لك تحت عينك. انا نديرو تحت عيني مور الترطيب. هذا l'étape الاخرى قبل ما ترقدي، تحت عينك وحده في يدك، masser غير بالعقل. شوفي واش ديري تحت عينك ديريه فوق عينك. هذه الحاجه. وراح نعطيك حاجه، البنات اللي ما يحملوش، سمعوني، البنات اللي ما يحملوش بالك هذا، انا على بالي بلي والم كاع الناس، mais الا ما حملتيش هذا، هذا دومي عليه الله يسترك، هذا دومي عليه كل يوم في الليل. الا ما حملتيش هذايا ال bakuchiol، هو بديل الريتينول، بديل الريتينول طبيعي، هذا جاي من نبته. هذا bakuchiol روعه جدا. الا ما حملتيش عندك ال Access Y، هذا يا فيه ال peptide. ال peptide هو وليد عم الريتينول كيما نعيط له انا، خاص بالترطيب تحسيه انه يعمر، تحسي شغله ويعمر، فهمتيني؟ شغل يعمر لك هذاك الفارغ، يعطي ترطيب. فيه 5، فيه 5 peptides complexes وفيه triple hyaluronique، ثلاثة انواع من hyaluronic acid. فهمتيني؟ وفيه كولاجين وفيه 5 peptides. Alors الا خفتي، عندك بشره جد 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 حساسه، skippi هدايا. هذا ديري الترطيب ومن بعد اخر étape هدايا، تفاهمنا؟ Sinon انا واش ندير؟ انا ندير هذا في النهار كل يوم، نحطه في الفريجيدار. هاولي كيفاش يجي، تجي بيه هكا حديده، ندور ندير حتى هنا، واش يجي تحت العين يجي هنا، d'accord؟ ندير هذا في النهار، زيت ابدا في النهار، وهذا في الليل، والزيت في الليل، واقي الشمس كل ما تخرجي. سمعتيني ولا ما سمعتينيش؟ واقي شمس تحت عينيك وفوق عينيك لازم، داومي عليه، دبري راسك.